فوائد غذاء الملكات للحامل مذهلة. يحتوي على مجموعة غنية من الفيتامينات والمعادن التي تدعم صحة الأم والجنين. يساعد في تعزيز المناعة، مما يقلل من خطر الإصابة بالأمراض خلال فترة الحمل. كما أنه يساهم في تحسين مستوى الطاقة، مما يساعد الحامل على التغلب على التعب والإرهاق. بالإضافة إلى ذلك، يعتقد أنه يساهم في تحسين المزاج وتقليل القلق، مما يجعل تجربة الحمل أكثر سلاسة. والأهم من ذلك، يعتبر غذاء الملكات مفيداً في دعم نمو الجنين وتطوره بشكل صحي. لذا، إذا كنت حاملاً، قد يكون من الجيد التفكير في إضافته لنظامك الغذائي.